النهارده هنتكلم على كومبارتمنت في الليج اسمها انتيرو كومبارتمنت اوف ذا ليج، وبعد كده هنتكلم على اللاترال. نبتدي بالانتيرو كومبارتمنت اوف ذا ليج ونشوف ايه اللي بيتكون او اللي بيشارك معايا. احنا عندنا هنا هو حوالين الليج في فاشيا اسمها ديب فاشيا او فاشيا كرورس. فاشيا كرورس دي عامله زي اسطوانه مش كامله، تبدا من الانتيرو بوردر اوف شافت اوف تيبيا وتلف حوالين عضلات الليج وتيجي هنا من ورا على الميديال بوردر من ورا. يبقى بدت من الانتيرور ولفت ما رجعتش للانتيرور تاني، لا هنا. يبقى السيرفس ده اللي اسمه ميديال سيرفس اوف ذا تيبيا، والدليل الميديال ماليولس تحت. السيرفس ده سبكوتينيوس ما عدا الابر بارت منه اللي بيستقبل 3 عضلات اسمهم اس جي اس. طيب ما دام السيرفس دون ما فيهوش عضلات يبقى ما فيهوش ديب فاشيا. يبقى الديب فاشيا انكمبليت في الليج لانها باديه من الانتيرو بوردر وترجع للميديال بوردر الناحيه الثانيه. يبقى medial surface not covered by deep fascia، وهنشوف ده في المحاضرة. بعد كده هنقسم الليج إلى 3 كومبارتمنت. دي اسمها anterior compartment، lateral compartment، وده اللي معانا النهارده. ومن ورا البوستيرو كومبارتمنت خدناها قبل كده. طيب نحط بين العظمتين بين الفيبلا والتيبيا في ممبرين اسمه انتروسيوس ممبرين. يا ترى الانتيرو كومبارتمنت ايه اللي فصلها عن اللاترال؟ واللاترال ايه اللي فصلها عن البوستيرو؟ يقول لي انتيرو بوردر اوف ذا فيبولا بيطلع منه سبتم كده اسمه انتيرو انترماسكولار سبتم، من الانتيرو بوردر اوف فيبولا للديب فاشيا اللي انا قلت لكم عليها من شويه. والبوستيرو بوردر من ورا بيطلع منه سبتم تاني اسمه بوستيرو انترماسكولار سبتم. بكده يبقى انا هبتدي الانتيرو كومبارتمنت من الانتيرو بوردر اوف تيبيا للانتيرو انترماسكولار سبتم. طيب مين السيرفيسز اللي موجوده معايا مشاركه؟ يقول لي السيرفيس ده اسمه لاترال سيرفيس لانه مواجه للفيبولا. lateral surface of the tibia معانا في الانتيرو كومبارتمنت. والفيبولا ريحتني قوي لان الفيبولا فيها 3 سيرفيسز باسامي ال3 كومبارتمنتس اوف ذا ليج. فهنا هنلاقي فيه انتيرو سيرفيس، وهنا هنلاقي لاترال، ومن ورا بوستيرو اللي انتوا خدتوه مع البوستيرو كومبارتمنت. طيب يبقى دلوقتي ايه العظم المتاح ليا في الانتيرو كومبارتمنت اوف ذا ليج؟ lateral surface of tibia، anterior surface of fibula، والانتر اوسيس ممبرين. تعالوا نشوف بقى الاربع عضلات اللي طلعوا في الانتيرو كومبارتمنت اساميهم ايه. بنقول في عضله اسمها تيبياليس انتيريور، وثلاث عضلات، واحده اكستنسور ديجيتورم لونجس واكستنسور هالوشز لونجس. وخلي بالكم ان في الانتيرو كومبارتمنت اوف ذا ليج الاكستنسورز عكس الابر لمب، وهنبقى نفهم ده بعدين في الديفلوبمنت ان شاء الله اوف ليمز. طيب في معايا كمان عضله رابعه ممكن تكون موجوده اسمها برونياس تيرشيس. يبقى نعد مع بعض 4 عضلات: تيبياليس انتيريور، 2 اكستنسور للصوابع، واحده للاربع صوابع اللاترال اسمها ديجيتورم، وواحده للصباع الكبير اسمها هالوشيس. والعضله الرابعه اللي ميبي ابسنت اسمها برونياس برونياس تيرشيس. الاربع عضلات دول على عكس حجم العظم اللي معايا، واحده بس هتطلع من التيبيا وثلاثه من الفيبولا. يا ترى مين اللي تطلع من التيبيا؟ يبقى تيبياليس انتيريور. يبقى العضله اللي هتمسك في اللاترال سيرفيس اوف تيبيا هتبقى تيبياليس انتيريور. ولكن الفيبولا هيطلع منها 3 عضلات من الانتيرو سيرفيس بتاع الفيبولا: upper 3 quadrant extensor digitorum longus، وبعدين middle 2 quadrant extensor hallucis longus، ولور 1 quadrant هيبقى peroneus tertius. الاربع عضلات دول هينزلوا يروحوا يبقوا inserted في الفوت ازاي؟ نسيب بقى الانتيرو كومبارتمنت بالاربع عضلات. الاربع عضلات دول هينزلوا قدام الانكل بين الميديال ماليولس واللاترال ماليولس. طب يروحوا فين؟ التبياليس انتيريور هتمسك هنا انسرتد هنا على الميديال سيرفس بتاع عظمه اسمها ميديال كيونيفورم اللي هي دي. ومفروض هنا في عظمه بس مش موجوده. العظمه الثانيه اللي موجوده هنا اسمها فيرست ميتاكاربال. ميديال سيرفيس اوف ميديال كيونيفورم اللي هي دي، والبيز ميديال سيرفيس اوف ذا بيز اوف فيرست ميتاكاربال. يبقى ده التبياليس انتيريور ماسكه هنا على الميديال سيرفيس اوف ذا ميديال كونيفورم. دي اسمها ميديال كونيفورم، ده انترميديت كونيفورم، ده لاترال كونيفورم. وهنا المفروض مخلوع البيز بتاع الفيرست ميتاتارسل. يبقى الميديال سيرفيس هنا ادي التندون بتاع تيبياليس انتيرو على الميديال سيرفيس اوف ميديال كونيفورم والميديال سيرفيس اوف ذا بيز اوف ذا فيرست ميتاتارسل. الناحيه الثانيه هنلاقي هنا هون على الدورسم اوف ذا بيز، دورسم اوف ذا بيز اوف فيفث ميتاتارسل، هنا بقى البرونياس تيرشيس لو موجود. يبقى التو تندونز اول واحد واخر واحد في الاربعه بتوع الانتيرو كومبارتمنت ما وصلوش الصوابع. تبياليس انتيرور هنا، البرونياس تيرشيس هنا.
تيبياليس انتيرور فين؟ في الميديال سيرفيس بتاع العظمه دي اسمها ميديال كونيفورم، والعظمه اللي مخلوعه بيز اوف فيرست ميتاتارسل. لكن البرونياس تيرشس تبقى في الدورسم اوف ذا بيز اوف فيفث ميتاتارسل. العضلتين اللي فاضلين واحده اسمها اكستنسور هالشز لونجس، ومن اسمها كده هتروح لاخر عقله في الصباع الكبير. لكن الاكستنسور ديجيتورم لونجس هتروح تمسك عن طريق حاجه اسمها اكستنسور اكسبانشن، زي بالظبط بتاع الابر ليمب، زي بتاع الهاند اللي موجود على الدورسم بتاع الهاند. فهنا هو على الدورسم بتاع الصوابع الثلاث عقل عليهم اكستنسور اكسبانشن بيستقبل التندون بتاع اكستنسور ديجيتورم. كده خلصنا الاربع عضلات بتوع الانتيرو كومبارتمنت. الفيديو الجاي نشوف العضلات بتاعت اللاترال كومبارتمنت. دلوقتي هنتكلم على عضلتين في اللاترال كومبارتمنت. اللاترال كومبارتمنت فيهم عضلتين اسمهم بيرونياس لونجس وبيرونياس بريفس. لكن ما تنسوش ان في واحده ثالثه موجوده في الانتيرو كومبارتمنت اذا كانت موجوده، اسمها بيرونياس تيرشس. طيب تعالوا نشوف اللاترال كومبارتمنت مين العظم اللي هيشتغل معايا. بيقول لي الانتيرو كومبارتمنت كانت هنا، كان معاك اللاترال سيرفيس اوف ذا تيبيا والانتيرور سيرفيس اوف فيبلا، زي ما اتفقنا ان كل كومبارتمنت في الليج السيرفيس اوف فيبلا هيبقى باسم الكومبارتمنت. طب يعني لما نروح هنا هو على اللاترال كومبارتمنت هنا هيبقى مين السيرفيس ده؟ لاترال سيرفيس اوف فيبلا. هل التيبيا ليها علاقه باللاترال كومبارتمنت؟ لا. فالعضلتين ما قدامهمش غير اللاترال سيرفيس اوف ذا فيبلا والاثنين انترماسكولار سيبتا اللي طالعين من الانتيرو بوردر والبوستيرو بوردر اوف ذا شافت اوف ذا فيبلا. طيب من الابر تو ثيردز اوف lateral surface of the shaft of fibula بما فيهم النك، لان انتوا عارفين ان ده الهيد وده النك اوف ذا فيبولا. من الابر تو ثيردز اوف lateral surface of the shaft of the fibula بما فيهم النك هنلاقي في عضله اسمها برونياس برونياس لونجس واخده اوريجين. مش بس كفايه عليها اللاترال سيرفيس، دي كمان بتمسك في التو انترماسكولار سيت اللي هو انتيرور وبوستيرور انترماسكولار سيت. لكن تيجي البريفس تمسك في اللور تو ثيردز اوف ذا lateral surface of shaft of fibula، فهو اللاترال سيرفيس اللي معايا في الاثنين. اكيد يبقى الميدل ثيرد في اوفرلاب يعني ايه؟ يعني العضلتين ماسكين في الميدل ثيرد. بنلاقي ان البرونياس بريفس تبقى انتيريور ووراها اللونجس. يعني انا لو مشيت باللونجس هلاقيها طالعه من الابر ثيرد لوحدها، في الميدل ثيرد هتبقى مع البريفس، هي ورا البريفس قدام واللونجس وراها. نكمل ونلاقي ان بعد كده هنا هتبقى البريفس لوحدها، فالتلت ده مشترك بالاثنين والبريفس قدام واللونجس ورا، عشان يمسكوا في التلت ده باشتراكهم مع بعض. تعالوا نشوف العضلتين بيوصلوا الفوت ازاي. احنا عندنا هنا هون في حاجه اسمها lateral malleolus اللي هو ده. العضلتين بتوعي البريفس واللونجس التندونز بتاعتهم ورا اللاترال ماليولس، البريفس قدام ووراها اللونجس. يبقى ده التندون بتاع البريفس واتضاف عليها اللونجس. بعد كده هيتحركوا تحت اللاترال ماليولس فورورد. مين اللي هيبقى فوق؟ البريفس. ومين اللي تحت؟ اللونجس. تاني احنا عندنا هنا هون في اللاترال كومبارتمنت اوف ذا ليج تو ماسلز، التندونز بتاعتهم بيبقوا الاول هم الماسلز السوبرفيشال لبعض، اللونجس سوبرفيشال للبريفس، وبعد كده التندونز بعد كده بتوصل للفوت من ورا اللاترال ماليولس. التو تندونز دول هنا هون بعد ما كان اللونجس سوبرفيشال للبريفس كده هيبتدوا يعملوا كده مع بعض، هيبقى البريفس انتيريور واللونجس ورا اللاترال ماليولس، وفي ممبرين او ريتيناكولم رابطهم هما الاثنين في المكان ده عشان ما يتخلعوش. الريتيناكولم ده اسمه superior peroneal reticulum. بعد كده بعد ما كانوا ورا اللاترال ماليولس كده يتحركوا لقدام. مين اللي فوق دلوقتي؟ اللي كان قدام هنا دي البريفس ودي اللونجس. لما نيجي على اللاترال سيرفيس اوف كالكينياس يبقى اللي فوق بريفس واللي تحت اللونجس. البريفس هتكمل لغايه التيوبروستي ده، تمشي لغايه قدام لغايه التيوبروستي ده اللي هو تيوبروستي في البيز بتاع الفيفث ميتاتارسل هنا. يبقى مين اللي كان هنا؟ برونياس تيرشس. ومين اللي هيروح هنا؟ برونياس بريفس. ده على الدورسم وده على التيوبروستي اللي طالع من البيز اوف فيفث ميتاتارسل. طب اللونجس راحت فين؟ ده الانسيرشن بتاع البريفس. اللونجس راحت فين؟ احنا كنا ماشيين كده ما تنسوش. وعلى فكره هنا هون برضو في ريتيناكولم تاني هنشوف في المحاضره على الرسمه بيربطوا تو تندونز هم دلوقتي بقى البريفس اباف ومكمله لغايه هنا واللونجس من تحت.
طيب مين العظمه دي؟ يقول لي العظمه دي اللي هي بتعمل جوينت مع الاثنين بيزز اوف رابع وخامس ميتاتارسال بون، اسمها كيوبويد. اذا كانت البريفس تروح للتيوبروستي، اللونجس هتعمل ايه بقى؟ هتنزل من تحت الكيوبويد، العظمه دي التندون بتاع اللونجس ينزل من هنا، هيلاقي فيه تحت الكيوبويد فيه جروف اللي عليه الخط الازرق ده. يمشي التندون بتاع اللونجس برونياس لونجس في الجروف ده، وتيجي ليجمنت من هنا تربطه في مكانه، اسمها لونج بلانتر ليجمنت، فما يطلعش من مكانه. اللونج بلانتر ليجمنت دي حبساه في الجروف بتاعه. ويكمل التندون ميديالي لغايه ما يمسك في اللاترال سيرفيس بتاع نفس العظمتين اللي مسك فيهم التبياليس انتيريور، يعني اللاترال سيرفيس اوف ميديال كونيفورم واللاترال سيرفيس بتاع البيز اوف فيرست ميتاتارسال اللي هي واقعه في العظم اللي معايا دلوقتي. يبقى اللونجست تندون بتاعها ماشي بعرض الفوت من تحت في رابع لاير، لان الفوت او السولو فوت 4 طبقات. في رابع لاير الاقي التندون ده رايح للانسيرشن بتاعه اللي هو اللاترال سيرفيس اوف ميديال كونيفورم واللاترال سيرفيس اوف ذا بيز اوف فيرست ميتاتارسال. عكس الانسيرشن بتاع مين جاي لي من الناحيه الثانيه على الميديال سيرفيس بتاع نفس العظمتين، تبياليس انتيريور. يبقى دي بيرونياس ايه؟ بيرونياس لونجس. كده احنا خلصنا عضلتين اللاترال كومبارتمنت اوف ذا